كتابة معادلة تفاضلية لشدة السياق إذا في المار في الذرة عندها غلق القطع. هاي الآن هذه غلق القطع اللي هو 1 ألف عدد غلق القطع. عند غلق القطعة الموج التيار الكهربائي في الذرة اللي يسمونها الذرة جيد. الآن دائما كي كتابة معادلة تفاضلية قلنا بقانون جمع التوترات. هذه نبداو بها مباشرة بقانون جمع التوترات. نعم قانون اللي هو باش يمثل قانون جمع التوترات في هذه الحالة عندي الذرة المغلقة هذه U R زائد U B يساوي E أو U B زائد U R يساوي E. هذه فكرة شفناها ورهناها في الذرة هذا الشيء. هذا هو قانون جمع التوترات. توتر U B زائد U R يعطينا التوتر E مباشرة. هاي العلاقة. الآن نبدا المعادلة التفاضلية اللي هي I B. لازم نخرج I B في هذه الذرة. لاحظ بلي هذا ثابت U R حسب قانون أوم ماذا يساوي؟ نكتب هنا U R لا هنا U R يساوي R في I B و U B واش يساوي؟ بالتعويض قلنا هذه لاحظوها I B مباشرة لازم تحطها L دي I واش تنقشد التيار بالنسبة للزمن زائد R I B. هذه في حالة الوشعة عادلة معناها عندها مقاومة داخلية. الآن نعوض مباشرة U R في المعادلة ونعوض U B في المعادلة ونشوف واش تخرج. ومنه مباشرة ومنه نكتب L في دي I دو T على دي T زائد R I دو T زائد R كبيرة I دو T تساوي هذه U R وهذه U B. تسمى كيعوض خرجت لي هذه المعادلة. الآن واش نلاحظ؟ نلاحظ أن شدة التيار مشتركة. خرجها مباشرة على المشترك باش نبسطو المعادلة. واش تولي؟ تولي R دي I دو T على دي T زائد مجموع R زائد R في I دو T تساوي E. ركزوا مليح شوفوا عندي معادلة فيها الدالة I دو T اللي قلنا عليها عندي المعادلة تاعها وعندي المشتقة. هذا راه شكل معادلة تفاضلية صحيح كتبها نقدر في التمرين أو في المعطيات اللي يفرض عليها التمرين أنك توقف لنا ها ثابت وها ثابت ثم يساوي ثابت. أو نقدر قلنا نوصل لكتابة المعادلة من الشكل أن الطرف اللي مضروب في المشتقة يساوي 1. معناها أن دي على دي تي زائد آل على آل زائد نقسمها على آل تساوي ب على آل. معناها نقسم على المعامل آل هذا اللي مضروب في دي إي باش تخرج من الشكل دي على دي تي فقط مضروبة في 1. هذا تبسيط شكل المعادلة التفاضلية في النهاية. ودركا قلنا التمرين هو اللي يوجهك على الشكل النهائي. فاهمين؟ أما التبسيط النهائي تاع المعادلة واش بالقسم على آل أو نقدر نقسم على آل زائد آل. هنا المهم الشكل النهائي ونتحكم فيه كيما تحب. أما الآن واش حنكتب؟ حاجة اللي هي الشكل منهجية تاع كتابة المعادلة التفاضلية أنه المشتق مضروبة في 1. هذه كمنهجية نهائية فقط. أما من بعد الشكل أو التمرين اللي يتحكم فيه. واضحة الفكرة هذه؟ نقدر نقسم على آل باش تخرج لي المعامل والحل بالقسم على آل. هنا كتقسم على آل كتقسم الأطراف كلها تسمى تولي دي على دي زائد زائد على إي دي تساوي على
هذا نحطها في إطار، ركز معايا مليح. وهي معادلة تفاضلية من الرتبة الأولى بالنسبة لإي اللي هو المشتق الأول. واضحة الفكرة؟ هذه معادلة تفاضلية. الآن بالنسبة لثنائي القطب هذا راه يتميز بماذا؟ ثابت الزمن طو. نفس الشيء كما شفناها في المعادلة في ار سي طو يساوي ار في سي. هنا طو راني بهنا عليها في الدرس اللي هي تكون طو تاع الدار تاعي هو ال على ار زائد ار. نقدر ندير لها تحليل بعدين نلقاوها متجانسة. هذا المقدار من بعد راهو متجانس مع الزمن اللي هي وحدة الطو. تسمى طو في الذرة ار هي ال على مجموع ار. تفهمين هذا المجموع تستشهد. طو في الذرة ار هي ال على مجموع ار. شوف معايا مليح. دوك المعادلة التفاضلية هذه انتهينا من شرحها. أنه نكتبوها دائما في المنهجية بهذا الشكل. وقادر تميز على هذه المعادلة. ها الثالث هذا وها الثالث على ال يعطيك بيان إلى آخره. ربما نتعامل معها بشكل بيان خطي دالة تألفية. يولي هذا تقاطع مع محور. كنا نديك مثلا هذا في الإيكغيك وهذا في محور الفواصل يولي تقاطع مع محور تراتيب. هو هذا ناقص على ال من الشكل. معادلة تفاضلية إكس يساوي إيكغيك عفوا يساوي إكس زائد بي. نقدر نكتبها بالشكل هذا إلى آخره حسب التمرين. الآن درك أنا حاب نكون حاب نزيد نكمل نبسطها من الشكل طو. هذا طو قلنا يساوي ال على ال زائد ال. يقدر يطلب منك كما جا في بكالوريا معينة طلب منه أنه يكمل هذا الشكل بدلالة الطو. معناها نكتب المعادلة التفاضلية بدلالة طو. تسمى درك أنا حاب ندخل طو في المعادلة. ركز معايا مليح واش ندير. بما أن الطو يساوي ال على ال زائد ال هذا المقدار واش يمكن؟ جيد. تسمى واحد على طو. معناها وكأن نقدر نكتب المعادلة تاعي التفاضلية هي دي إي على دي تي زائد واحد على طو إي دو تي تساوي هاهي دي أو على ال. نقدر نكتبها هكا. أيضا ملاحظة مهمة جدا جدا. شوف معايا بالنسبة للمعادلات التفاضلية كي كتبنا أو بدلالة يو ار أو يو سي في المعادلة التفاضلية اللي هي بدلالة التوتر تاع يو سي. دائما نكتب القيمة أو المقدار الفيزيائي اللي فيه المعادلة التفاضلية بدلالة قيمه أو مقاديره الأعظمية. متفاهمين؟ معناها درك أنا عندي إي دو تي هنا إي دو تي عندي طو. نقدر نخرج هنا بنا مقدار أعظمي تاع شدة التيار أو في النظام دائما واش يولي إي زيرو. جيد. واش يساوي إي زيرو؟ ركز معايا مليح. لا دينا إي زيرو في الذرة تاعي هادي نقدر نحفظها. إذا واش يساوي إي زيرو ونقدر تجبدها منا. شوف مليح هنا بعد هاي لما إي يساوي إي زيرو هذا المشتق يروح بصفر. أو هنا عفوا هنا شوف هنا الموز هذا المشتق يروح بزيرو على خاطر راني في النظام الدائم تسمى شي التيار ثابتة. هذا يروح بزيرو تسمى تولي ال زائد ال في إي زيرو تساوي أو. معناها إي زيرو واش يساوي أو على ال زائد ال. وهذه عبارة شدة التيار في النظام الدائم. أيضا لازم تكون عندك الفكرة هذه تحفظها لازم. دونك الآن نعرف واش تولي. ركز معايا هنا معناها أو واش يساوي إي زيرو في ال زائد ال. نقدر نبسطها أيضا هذه هاهي دي إي دو تي على دي تي زائد واحد على طو إي دو تي تساوي إي زيرو في ال زائد ال على ال. ومنه دي إي دو تي على دي تي زائد واحد على طو إي دو تي تساوي إي زيرو على طو. خاطر ال زائد ال على ال هو نفسه واحد على طو. تفهمين؟ تسمى هذا الشكل النهائي تاع كتابة
معادلة تفاضلية بدلالة الاتجاه وأيضا بدلالة الطول اللي هو قلنا ثابت الزمن ويساوي طو يساوي آل على آل زائد آل. تسمى العبارة هذه تاع طو هاني ها كي نعوض في المعادلة هاي تخرج بهذا الشكل. هذا مقلوب طو وقلنا عليه أن أو في الضارة إي زيرو تاع الاتجاه في النظام تاعي هي إي زيرو تساوي أو على آل زائد آل. تسمى أو يساوي آل في آل زائد آل. كي تعوضها هنا أو هذه عوضتها إي زيرو في آل زائد آل و آل زائد آل على آل هي نفسها واحد على طول. هاي من الشكل إي زيرو على طول معناها القيمة العظمية على طول. كيما مثلا تشبه نفس الكتابة تاع المعادلة التفاضلية في الضارة آل سي عندما نكتبها دي إي سي على بالنسبة دي تي زائد واحد على طو يو سي تساوي أو على طو. تسمى أو هذاك واش يمثل القيمة العظمية تاع التوتر إي سي. هنا إي زيرو تمثل القيمة العظمية تاع التيار إي دو تي. مثلا تشابه في المعادلة التفاضلية. دوك هنايا لازم نضطرو دائما نفسها أي إي آر سي و آر ال مرتبطة مع بعضها. المعادلة التفاضلية أي مرتبطة نفس الفكرة تتعاود. نتبدلو غير المقادير نديروها في النووي نديروها في الكهرباء في الإي سي في الإي آر نديروها في الميكانيك نفس المعادلة التفاضلية. الشكل يتبدل غير المقدار. دونك انت بدل المعادلة التفاضلية مكتوبة بهذا الشكل وهي نفس المعادلة التفاضلية تاع حالة الشحن بالنسبة لإي سي معناها الحل هو نفسه. فهمت؟ واش معناها كلمة الحل هو نفسه؟ حل المعادلة اللي تكتب من نفس الشكل قصدي يتبدل غير المقدار. واضح التوابت برك هنا التوابت تولي بدلالة إي زيرو مثلا دلالة آل و آل. أما في الإي سي هي بدلالة أو و آل و سي. مميزات الذرة واضح. مميزات الذرة تاعي هنا هي أو آل صغيرة آل هذه تاع المقاومة. مميزات الذرة في الآل سي هي آل سي أو. متفاهمين؟ بصح الفكرة أو الشكل العام تاع المعادلة التفاضلية كان نفسه الحل يبقى نفسه. درك هذه المعادلة التفاضلية قلنا توقف عليها نجمة توقف على حساب التوليد. إذا طلب منك تكتبها من الشكل هذا كما قلنا في السؤال في البكالوريا أوجد المعادلة التفاضلية واكتبها على هذا الشكل معناها راح تواصل هذه العملية. واضح؟ هذه حتى يطلبها منك. الآن هنا درناها في الدرس باش نكتبو بالضبط باش نرجعو للضوء. عندي الكتابة هذه وهي نفسها هذه فقط آل زائد آل على آل يولي واحد على طو و أو على آل كي نعوض أو بدلالة إي زيرو و آل زائد آل تخرج لي على طو. هذه هي نفسها هذه. واضحة الفكرة؟ دونك التمرين من بعد هو اللي يتحكم في الأسئلة. الآن مادام قلنا الكتابات تشبهها تسمى الحل تاع هذه المعادلة التفاضلية ما هو؟ ها هو وقلنا يخرج من الشكل إي دو تي آي وهي معادلة نقولو تفاضلية من الرتبة الأولى لإي دو تي. خلاص هذه شفناها من قبل. معادلة تفاضلية قلنا مشتقة من الرتبة الأولى. الآن حلها هو والله مانيش إي دو تي يساوي جيد. قلنا في المعادلة التفاضلية تاع إي سي الحل تاعها كان إي سي في حالة الشحن اللي هي المعادلة التفاضلية من نفس هذا الشكل هو أو مضروب في واحد ناقص أسية تاع الأطول. واضح؟ نفس الشيء هنا الحل. واضح الفكرة؟ وهو من الشكل هذا اللي هو ثابت مضروب في واحد ناقص أسية تاع الأطول أو واحد على آل على طو اسمها هكا تي على طو. هاي المعادلة هذا هو الحل. دوك هذا نقدر نجبد بلي طو أو يخرج لي كي ندير نفس عملية التعويض نشتق ونعوض في المعادلة التفاضلية هنا وندير العملية بطريقة الحل اللي قلنا عليها راح تخرج لي ماذا؟ هذا طو هاو يخرج آل على آل زائد آل و حل هذا هو ماذا؟ جيد أو على آل زائد آل ونسميه إي زيرو. تفهمين؟ معناها أني شدت التيار في النظام التعليم أو القيمة العضلية تاع التيار وبالتالي الحل باش يولي ومنه إي دو تي يساوي إي زيرو في واحد ناقص سي تي على باختصار
اختصار جديد. نهبطو واش يساوي، عندي طو يساوي ال زائد ال تعوضها هنايا تولي ال زائد ال على ال في دي. واضحة الفكرة؟ خلاص. هذا فيما يخص كتابة المعادلة التفاضلية باختصار شديد. تبع خطوات التعويض، قانون جمع التوترات، نعوض شدة التيار بما تساويه بالنسبة ل ال بالنسبة ل بي، ثم نخرج على المشترك ونقسم على ال تخرج المعادلة التفاضلية. هاي نختفي به. من بعد التمرين هو اللي يوجهك. تحب نكمل خطوات نوصل ديك تسمى دراري الطو، هنا يقيس فيك على الحل، هاك تعوض تخرج الحل الطو و إزر. هذه سميناها إزر أو شدة التيار في النظام دائما هي أو على ال زائد ال. ملاحظة هنا. دونك شدة التيار إزر هذه نقدر نكتبها بعدة كتابات. ما هي الأول؟ إي زيرو ال زائد ال. لما يو ار يروح للنظام الدائم أو ما راحش يوصل أو، هذه ملاحظة مهمة جدا. ما راحش يوصل أو، راح يوصل لقيمة أعظمية نسميها يو ار ماكس. واضح؟ معناها قيمة التوتر تاع المقاومة الأعظمي في النظام الدائم ليس هو أو. لماذا؟ لأن الوشعة عندها مقاومة داخلية، الوشعة ما تروحش للصفر أيضا، عندها مقاومة داخلية تسمى عندها توتر في النظام الدائم. ويبقى ديما مجموع التوترين هو تسمى يو ار ماكس زائد التوتر تاع الوشعة تاع المقاومة الصغيرة يساوي أو. وبالتالي نقدر نكتب إي زيرو تساوي يو ار ماكس على ار. واضح؟ هذه عبارة أيضا تاع شدة أو عبارة التيار في النظام الدائم. هذا فيما يخص المعادلة التفاضلية في حالة الغلطة القاطعة. كون نجي نرسم التيار في الحالة هذه قلنا يكون بهذا الشكل التيار. شدة التيار نحب نرسمها في هذا الضغط. نشوفوا اسم اتفقنا مع المعطيات والله. شدة التيار تاعي. إي عفوا هذا الزمن تي بسكوند إي بالأمبير. جيد. راح نلاحظ بلي كون نعوض بصفر نلقى أسية صفر واحد ناقص واحد. أسية صفر هي واحد. واحد ناقص واحد في إي زيرو صفر. تسمى يبدا من الصفر. نبدا نطلب هنا. ونبدا الأسية قلنا تتطور بصفة راتبة. خلاص. الآن هذا الشكل الراتب تاع كتابة هذه الكا معادلة من الشكل هذا بزيرو في واحد ناقص أسية أو ثابت في الأسية أس ناقص أو يتطور بشكل راتبي يا إما متزايد يا إما الشكل هذا راه متزايد. والشكل تاع ثابت في الأسية أس ناقص تاع المد ناقص كيما التفريغ المكثفة عبارة توافق تفريغ المكثفة أو عبارة قانون نشاط الإشعاع تاع نفس الشيء. هذه نفس العبارة هذيك هذيك تعطيك مد ناقصة. أما الشكل هذا راه يبين متزايدة. دونك نشوف وين متزايد لماذا متزايد. واش تلاحظوا نعوض مثلا في الملانهاية، معناها نشوف الدالة تاعنا في الملانهاية وين تروح أين تكون. أسية ملانهاية هنا وشنو؟ أس ناقص ملانهاية صفر. جيد. وكلي واحد على أس ملانهاية، واحد على عدد كبير بزاف هو صفر. تسمى هذا المقدار يروح للزيرو وبالتالي يبقى واحد إي زيرو. جيد. تسمى التوتر تاعي وين يروح القيمة العظمية تاعو. شكرا. وهذه شفناها في الطريقة التجريبية كنا رسمنا الجسم النباطي كي نوضعو راه يعطيني التوتر يروح قيمة، معناها شدة التيار تروح قيمة أعلى منه. وبالتالي العبارة أو الدراسة النظرية توافق الدراسة التجريبية. جيد. هنايا نروح ندير مثلا هي الضوء كنت نتكلم على الضوء مثلا دائما هذه صفر 63 هاي بالنسبة لها نحب القيمة هذه تجي 0.63 يسموه نسقطها هنا. هذه هي الضوء. وقلنا دائما الإسقاط مثلا يوافق المماس. المماس عند المبدأ يقطع الموقف الساكن المقارب إي زيرو في نقطة فاصلتها طو. 0.63 إي زيرو تعطيك طو. أيضا لو نحسب 1 2 3 4 حوالي 5. هنا النظام الدائم 5 طو. 5 طو عندك نظام انتقالي نظام دائم 5 طو بلوغ نظام
لأنه كنت عوض هنا بخمسة طو راح نلقاها حوالي 0.99 إزرو، نعتبروها عمليا راح يبلغ النظام الدائم. على هذا اعتبرنا الخمسة طو أنه المكتب عفوا أن التيار راهو في قيمته العظمية. 5 طو هذه عمليا فقط نعتبروها سواء في المكتفة شحنت 100% أو في التيار بلوغ في الآلام بلوغ النظام الدائم إي زيرو، شدة التيار تساوي إي زيرو. تفهمين؟ هذه 5 طو عمليا فقط، لأنه يروح إي زيرو قلنا في المدى النهائي. نظريا الدالة الأساسية في المدى النهائي باش تنعدم أو تؤول إلى القيمة العظمية، هذه نظريا. خلاص هذا في النقص ماذا؟ عملية؟ غلط شيء. الآن نروحو باختصار نفس الفكرة نديروها في حالة تفريغ. عفوا هذه يبدأ نفس الفكرة، ولكن هنايا فقط تكون عندك الآن حالة فتح جيد. كي تفتح القاطعة عندي في الشكل هنا تفتح القاطعة. قلنا واش عندك ولا واش عندك؟ وجود الصمام ضروري جدا. علاش؟ لأنه عندك فتح القاطعة واش يصرا؟ تهبط أو تيار تاع المولد ديال العاقل. ينعدم مباشرة في زمن صغير جدا يقف الصغر. واش صار الأشعة؟ هذا تغير صار في التيار. حسب قانون لازم وفاراداي هنايا يحدث تغير في التيار في الوشعات وحرق رد. التيار المولد انعدم مباشرة. هنا تغير في التيار فجأة. الوشعات تتحرك ذاتيا إلى توتر قلنا مفرط تيار، وبالتالي وجود الصمام يحمي الذرة تاعنا وما يخليناش شعر أو تلف الأجهزة إلى آخره. وبالتالي في الذرة واش تمشي دركا؟ التيار المتحرك يؤول إلى الصفر. تسمى دركا تولي الذرة تاعي يدور فيها التيار المتحرك الناتج عن الوشعة. لماذا؟ لأن التيار المولد راه الزيرو مباشرة. التغير في هذا التيار المولد لأنه العدم هو اللي يعطينا التيار المتحرك تاع الوشعة. أو بعبارة أخرى وكأن الوشعة عندما في النظام الدائم الأول عندها القاطعة خزنت طاقة كهرومغناطيسية. جيد، طاقة كهرومغناطيسية أو طاقة مغناطيسية. يبقى نعطيو العبارة تاعها هي 1 على 2 ال إي 4. هذه الطاقة المغناطيسية تاع الوشعة. دوك الطاقة اللي سدها لنا الوشعة وكأنه نقدر نقول بين قوسين هكا تفريغ تشبه. بما أن الطاقة المكتفة تخزن طاقة ثم تعطيها لنا في التفريغ. نفس الشيء الوشعة. النظام الدائمي عندها طاقة مغناطيسية، وإن كان هناك طاقة مغناطيسية في الوشعة واضح تعطيها لنا على شكل تيار. هذا التيار يروح في الذرة ناتج متحرك. المعادلة التفاضلية هذه جدا. دوك المولد راه خارج الذرة مجموع التوترين صفر. جيد، مجموع التوترين على التسلسل راهو معدوم. المولد خارج الذرة. دائما قانون جمع التوترات يو بي زائد يو ار يساوي صفر. العوض مباشرة ار دي اي على دي تي زائد ار اي دو في زائد ار اي دو بي تساوي صفر. خرجوا على المشترك ار دي اي على دي تي زائد ار في عفوا اي دو تي تساوي صفر. اقسم على ان واش تشبه عندك دي اي على دي تي زائد ماذا؟ زائد على ال اي دو تي. هاي المعادلة بسيطة جدا سهلة. هذه اللي تكلمت عليها، هذه تشبه المعادلة اللي درناها قبل. نقدر التمرين يتوقف هنا ويبدا يسأل فينا على إيجاد الحل والتوابت. هذه دركا سيبوها حنا هاد الفكرة. يعطيك الحل تاع المعادلة هذه من الشكل أسيد ناقص تاع طو وبجد تابس طو وبجد لنا واضح. تعجي تعوض هنايا ونلقاو الحل. هو اي زيرو كيما قلنا ولا او على ار زائد ار و طو هي ال على ار زائد ار. نقدر دركا هذه طو مادام هي ال على ار زائد ار هي هذه شنو مقلوب طو. هنا كنت حاب نكمل
جيد. هذا الشيء كيطلب منك التمرين تكمل تكتبها بالشكل هذا. دونك راني ما نوضح الفكره. طو هذا في بعض التمارين ويعتبر وكيكون مجهول. تبرهنو كيفاش تبرهن العباره تاعو عن طريق تعويض الحل اللي يعطيه لك فيه طو، تعوضه هنا وتلقاه يساوي ال زائد ال على ال زائد. هذه ملاحظه. او مش معناها تبقى حافظ طو. نعم طو حافظو كيطلب منك ايجاد عباره طو تحطها مباشره. فاهمين شنو نقصد هنا؟ فاهمين الفكره؟ طو قادر تخرجوا بالحل بالتعويض في الحل. ماشي تعطي عبارات واحده. حسب السؤال ركز مليح. إذا عطاك كاين معادلة وبعد قال لك هاو حل المعادلة من الشكل أوجد عبارة طو و راك تعوض في الحل ودير الطريقة اللي شفناها وتخرج العبارة. واضح؟ أما إذا كانت عاملة مع طو مباشرة بالعبارة تاعو عادي على حسب التمرين. مفروض لها. درك هذه معادلة نهائية تقدر توقفها هنايا وندير نكمل التمرين أو يطلب مني هذه أيضا معادلة اللي شفتها دركا. واضح؟ حل هذه المعادلة. قلنا هذه تشبه المعادلة تاع النووي تاع التنافس. جيد التنافس. عدد الأنوية المتبقية بدل المعادلة المبنية على الأنوية المتبقية. زيد واش متشبه؟ معادلة تفاضلية ماذا؟ حالة التفريغ. في حالة نكتب دي يو سي على دي دي زائد 1 على طو يو سي يساوي صفر. واش لقينا الحل هنا؟ لقيناه من شكل او سيت ناقص تاع طو. نفس الحل هو نفسه. كي نقول نفس الحل معناها هو بعد نفس الكتابة نفس الشيء. ها المعادلة تفاضلية دائما ماشي مشكل. من الرتبة 1 هاي المشتقة منها ديما حلها من الشكل. واش هو الحل؟ اي دو اي قلنا ثابت في السيت ناقص تاع. ها هو الحل تاعي ثابت في السيت ناقص تاع طو.